وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند ما شاء الله. الله أكبر. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما شاء الله. سبحان الله. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. تكبير. الله أكبر. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا الله. سبحان الله. ويقولون طاعة ويقولون طاعة الله. ما شاء الله. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون
أحسن هذه التلاوة يا أستاذ. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ما شاء الله ما شاء الله. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ما شاء الله ممتاز ما شاء الله. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. ما شاء الله سبحان الله. أحسنتم ما شاء الله. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما شاء الله. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد.
ما شاء الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله